شنو هذا وين؟ شوفك هاو قدامك. هذا شكله غريب والله، طلع شيء عادي. قدامي. ويسموه انا قاعد طالع عندك. هني اكو boss هيكل عظمي بالمكان اللي انا فيه كنا. ايه ذبحته ها؟ ايه هذا الهيكل العظمي مو هو ال boss، انت ذبحته بعد؟ ايه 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 هذا السحر سيخاسي قوي والله. ليش طفى هذا؟ هذا الشغلة ويطلع لك ال boss يعني؟ الظاهر. صدق عيده؟ والله ما بصدق. وين ايش هالمكان؟ احاول اروح من هناك. قاعد تحاول تصعد. Okay. هذا يبتدي throat زيادة. اعلف يا صديقي. يعطيك ترى ما ادري شنو سحر ايتمات. شنو؟ ويبونا نذبحها من اول اللعبة. شوف ايتمات يعطيك. قاعد يعطيني الحين شغلات. شكله قوي فيبونك تطقه عشان يلعن خيرك، عرفت؟ شكله كذي. قاعد يقول لي تكفى. دعوات. وصدق يطلعون troll وخسرة. Okay توني استوعب انا عيدان. شفت هذه؟ Rune Arc. هذه تشغل لك ال rune اللي انت مركبة فوق. لا اي انا اشوفها تشب بس عبالي انه يوريني انه كل شيء مفول. صار تشتغل؟ اي ال rune ما منه فايده الا اذا شغلت هذه. Okay توني استوعب انا. وصلت هنا يا عثمان؟ ما ادري والله. انا الحين بحاول اطق هذا مرة ثانية. لا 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 القلبة مالتي غلط. اخ القلبة مالتي حيل غلط. ولا كني بطيت يعني، شوف نقص من طاقته يعني. من بيدا؟ لا لا. انا. Okay. نزلني فجأة من الحصان. عنك شوي. هذا ليش قاعد عيدان؟ هذا ليش قاعد يطقني؟ اوه طقيته؟ لا. ايش سويت عيل؟ ما سويت له شيء. شو دشيت كان يقلب عليك؟ كنت قاعد fight هذا يمه. عشته؟ ها؟ عشته؟ لا كنت قاعد fight هذا. وهذاك داخل. ايه انفصل على fight. يعني انت ما كنت داخل، هو وياك. هو يعني غريبة. هلا والله وعليكم السلام. هلا هلا ابو خليفة. welcome يا صديقي. فصل علي؟ ما ادري. شوفه مرة ثانية. اي فصل بس. غريبة. شلون كذي؟ هذا اللي مليق ما له داعي. ايوه داخل؟ والعصب ليش طقيت هذا يعني؟ والله يمكن عثمان. والله غريبة عثمان. يعني إذا هذا ليش تذبح هذا؟ ولا خلاص اختربت السالفة عندك. عيدان هذا ساقع اوكل فيه عشان يطقني. بو شريك؟ بو شريك كنا الاسم بو شريك ما علي، بس ما الكباب لا. مو قاعد اشوف شيء كلش لا. نه هذا باي منطقة ابو شريك هذا؟ غلطان حجي غلطان. وين؟ مطعم اسمه كباب شوريك كرفان بالعديلية. لا ما مر علي صح. هذيل الكرفانات اللي عند الملعب صح؟ شريك ما مروا علي الصراحة، ما رحت لهم ولا مرة، بس عرفتهم شايفهم بالتلفزيون كنا مدين اخبار ولا شيء، بس ما رحت لهم والله. Why this is always different. نظام الصمون نفس طقة. ايش فيه؟ كباب شو اسمه؟ دام انه كرفان ما اتوقع كباب وقعدة وطاولات. يعصد؟ لا مسخرة والله فكرة عندك يا كنت ولا كنت اكل بعض ولا. اي والله للحين اتذكر. اي والله كانت ايام يا صديقي. والله ابو خليفة فوقه بس مو الحين. هذا فجأة فصل على باكر اذا تبي نكون يواعه. يعني ما اكون انا توني ماكل او شيء. الحين لازم اروح اصالحه هناك ها؟ ايه ما كنا تروح The Vow، روح جرب Vow of هذا. ايش قالت ابو خليفة؟ ضبط لنا وقت نتفق قبل بيوم ويلا. كان نكون يواعي. ولا اول ترى من زمان مو طالعين وقاعدين وكذي، فاول مطعم يبي له فيه كراسي عشان نقعد نسولف وكذي. مو شغل سريع سريع. ولا ما عندي مانع فوقه. عورت قلبك ليش؟ ليش؟ قصدك على الذكريات؟ تكفى من امه والله ذكريات ذكريات. اصلا تذكرت السالفة اللي كنا نسولف فيها لما كنا بالمطعم. تخيل الحين اتذكر السالفة اللي كنا لا. قاعدين نسولف فيها والطاوله اللي كنا قاعدين فيها ذاك الوقت. اقول لك اياها بعدين. للدرجة دي. شكلك انت تتذكر بعد. لا لا. حبيبي والله ابو خليفة، بعد كبدي يا بعد كبدي والله. لا لا لا، ان شاء الله ان شاء الله نضبطها نضبطها. حيل حيل يبي له اصلا. الله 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 يا هذا ال combo. ليش ردني هني هذا؟ كذاب ردي بعيد. والله قلبت. لا الحيوان هذا مو صدق. ولك عثمان لا تشوف وين وداني بعد ما مت، ولك ردي بعيد. ما لها داعي الردة هذه. إن يازتك كلها بعيدة وايد وايد. جوي الالعاب اللي كذي جوي. جو ال medieval. الله يعدي بعد، يعدي. حيوان حاط علي. انا وراي يحوشني. لا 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 لا، تكفى تكفى، مو انت، تكفى مو انت. قلبت. يا اخي ابي احط على ريلي، ليش حط لي على جسمه يا اخي؟ شوف ما يصير تحط الا على جسمه المشكلة. تلعب free local؟ ما ينفع وياك؟ والله جربت free local، ساعتها بالصدق عرفت؟ لا وايد قوي هذا. طلع مكان ما منه فايدة، ما في شيء. منين؟ يكرف الارض. خليه يولي شويه بعدين ارد له. والله فيني حارة عليه ما اقدر اهده. انبطت كبدك ها؟ وخليفه لا تلعب League و TFT ولا موقف ولا؟ شوف انا هاي زيد attack وهاي تشبك السالفه. اي والله والله اي والله اي والله ال rune يفرق وايد. شلون يفرق؟ شو اللي صار؟ ها؟ شو اللي صار؟ damage ولا شنو؟ damage، دفاع، كل شيء يفرق. يبي لي شيء شوي يزيد attack ي بعد. والحين هذا اللي داخل ليش يعصب علي؟ ما ادري والله. يمكن المفروض ما تذبح هذا او ما اذبح هذا اللي برا، بعد ما تذبحه روح ال Vaal. محلها ودي. محلها ودي. ولك القلعة هذه عثمان مشكلة. والله هذا ما قدرنا عليه، نروح نحارش التنين يعني. اوف بعد والله شنو هذا؟ انتبهت على طاقتي. من هذا؟ ايه okay عرفته. Valkyrie prosthesis. مفتاح هذا، مفتاح على شكل ايد. والله ابغى ما شلون انا متبعت. غريبة هالقصر هذا هو الوحش. ما ادري انتهيت المكان؟ والله ما ادري عيدان، مو قاعد طالع لان اللي قدامي ما ادري والله شلون القصر. لا قصر فيه وحوش. لا القصر هذا مو جاي. لا ها؟ انا رحت امس على قصر ثاني، هذا الحين غيره. ما ادري هو والله شكلي بروح حق التنين هذا الحين في بطويهي. اسرع. لا لا انزل. والله كنا هذا تنين ينطق. في امل. اي والله هذا قصة شراعي دام. شقيته؟ كفو والله. شقيت وياه بعد وبس شقيته. اللي على الجسر ها؟ اي. بس الخرا اللي فوق ذاك ما ينطق. ذبحني. سميناه شوي. الكلاب لا. علاقة لما كذي الموتى خايسة. هني صايرين اقوى. شنو هذا؟ وين هذا؟ شلون داشين كذي هني؟ هذا بالقصة عثمان؟ اي شلون انت هذا؟ شو هال boss هذا اللي قاعد بايت fight ه؟ باك شيء مو طبيعي ال boss الذين. من صدقك؟ والله يبي اروح له هذا وين؟ هني القصر هذا. شلون صعدت فوق هني؟ رديت لي برا ورديت داخل صح؟ هذا استحالة وما اقدر له الحين. والله شنو لهالدرجة جبار؟ شفته؟ طبعا انا قاعد ابري بالغير summons يعني عشان شي الوضع شوي صعب. شغل سمون وجرب معاه ال game. لا انسى. بس game واحد جرب معاه، اذا قدرت تذبحه هده. حذبحه صدقني. لا اذا قربت تذبحه هده. جرب. لا لا. test خفيف ما يضر. مسوي test من قبل وافوز بسهولة. يلا زين. ما له داعي. بص بطاطي الصراحة حرام افوز عليه مع سبب. انا احط هذا علشان انحاش لان 20,000 تاخذ. اذا تسوي عثمان، اذا ما تدري اذا عثمان تسوي. حط شارع. ايوه عليك نور. عندي ثنتين، واحدة والله طشرني. شوف سيفه هذا لو يطيح يعطيني اياه ودع. هبا لا لا هبا لا. بس احنا عرفنا مكانه وعندي ال grace هي بعدين. حيوان الوحش حط عليه كان. يا ليت احصل هذا مال الوزن. اخي الوزن. فين انا وين لاقي عين؟ ما ادري عنك، ما راضي تقول لي. ما ادري انا. واخيرا دمي صار اكبر من ال stamina. زين. اي والله. اوه dumb guy. dumb سوى guy. invade. ايه الحين بيسوي علينا invade. بيشتقنا الحين. لك تشوف هذا لاعبه super heavy. ايه hell heavy. شوفه Well, طق على I took صدره. you for no matter. Lay out your arms then. صراحة كان قوي وعده، بس نسوي له كذي. حيوان. بس والله attack ه كان جبار. اوه عندي الاصفر وانا ما ادري. ولا إيه؟ كفو عليه. زين ليش انا؟ حيوان هذا وكلهم يطاقني انا. Greetings. Are you here for? I can hear it from across the wing. هذا للحين تسمع صوت هذاك اللي تقول عنه. شنو اللي ناقصني؟ I asked you not to disturb me. Be thankful of the whole serenity. It is all that keeps your death and defilement at bay. Back over no matter. Smithing stones. ما Back علينا. already. No matter. Stones، طيب. أربعة بس هذه عندها. Invaded west gate of west. If you use the blue cipher ring, you will make yourself open to summons for rescue from other world. Multiplayer session again once you have been summoned as a hunter and you will need to gate up that world. هذه if you use the white cipher ring, you will automatically request for a hunter from another world to come to your rescue when your world is invaded. He can also be used after you are invaded. So the hunter was summoned must. خس. Journey to the capital, Leyndell, to the east of the Altus Plateau, at the foot of the Erd Tree. The Two Fingers will deny your passage no longer. You may be our best hope. Find your way to the Elden Ring. والله اعطانا 24,000 هذا. اوف. ايام ذبحناه. واو. Back already. No matter. How could I say that? Father has always. And now. انا حروح شوي وارجع. اكيد. اوه تكتب لنا. The Erd Tree is close, only a little further till the foot of the Erd Tree. And the accord is fulfilled. It takes me back. I was born at the foot of the Erd Tree, where Mother gave me my purpose. Though now, everything is lost to me. I have to ascertain for myself the reason for which I live, burned and bodiless. هذا بعد موجود. حيوان الدرع مال الزفت. شكله بيطلع واحد قوي، كاتبين لي weak foe، اخر شيء بيطلع واحد قوي. بولي بو. العاصفة اللي جتني توها. صح النوم. صح النوم، صح النوم. صباح الخير توقيتي. هلا هلا صديقي، هلا هلا. لا لا خاف قاعد تصعد يا صديقي. راحوا علي الزوم، طشروا الكلاب. ولا كل ما تسوى، ما تسوى حتى لو بسهم عالي. طق طق اطق منو قصدك؟ قصدك شنو اللي اطقها بسهم عالي؟ وقفت. يعني صاير الحركة بستغل الوقت. نطت علي الكلبة. المليقة هذه one hit kill. اذا موجود شنو قصدك من هذا؟ حتى لو بسهم طقها. النار اللي قاعد ترش فوق. طقها بسهم؟ تكفى. أنا متى طقيته أنت؟ الطريق الجاي في نزلة تنزل من عندها. الحيوان ما حاولت hunt. مليقة مليقة هذا المكان. بطة كبدة عزميوب، هذا المليق مليق الذين. اتوقع 70، اتوقع 70. الحين اشوفه. 73. النتفه الزفت هذا اخ يا قلبي، مالي خلق مالي خلق. ماشي. اخ مليق مليق المكان. انت تبي تختم اللعبة سريع سريع؟ لا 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 لا، ليش؟ شو اللي خلاك تقول تبي تختم اللعبة سريع سريع؟ لا بالعكس، مندمج وقاعد العب ومستمتع، بس لا لا وين سريع سريع؟ الحيوانات يو حيوان. لا لا صدقني مو بسرعة. على حسب، في ناس يعني يو. في أماكن ما أقدر لها، فقاعد أروح الأماكن اللي أقدر. شو اسمه يعني، خل أوريك الحين الخريطة. يعني أنا هني قاعد أتهزأ، كلب قاعد أتهزأ، ماني قادر أسوي شيء. خلصت هالمنطقة هذه كاملة تقريبا، خلصت كل شيء هني، وبعدين صعدت هني خلصت، والحين وتمشيت أمس هني بهالمكان، بس ما دخلت داخل القصر، تمشيت هني وبعدين قاعد ألف الحين بهالمنطقة هذه. هني أقدر أقايش، اطق boss، اطق هذا فيها على level ي، بس هناك ليش قاعد تلعب سولو؟ ما انا شي احب العب سولو. احب العب سولو، ما ابي اعيش الجو Souls الصجي. كل ما كان تقدر تقايش، كل ما كان تقدر اي هذا هو. انا قاعد العب طريقة Souls اللي ببالي. إذا رحت مكان حسيت إنك ما تقدر تعدي المكان، هو يقول لك ترى أنت not ready، روح مكان ثاني بعدين تعال. هذا معناته الأماكن ما تشوف أنت بعض المداخل يكون فيها boss أو يكون فيها هذا. وأنا ألعبها سولو، قاعد أباري البوسات كلهم سولو، حتى السمون الجرس ما أنادي. كل البوسات اللي قاعد أفوز عليهم الحين كلهم سولو، لأن مسهلين اللعبة وايد صراحة. صح هذا معقد. ما بيلعب الشيء بسرعة الصراحة. حاش طرف هذا، لاني قاعد اسولف وياك عرفت؟ لا ليش بسرعة طلعت؟ تأخرت شوية، بالعكس مو بسرعة. انا ما ابي اشرح انا، لانه وايد قاعد اقول السالفة ليش انا قاعد العب كذي وهذا، بس والله لانه مسهلين اللعبة الصراحة. غلط يعني، وين قاعدين؟ حتى ال boss ينصدم. خليني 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 هي حلوة حلوة. قبل مو اي احد يقدر يلعب اللعبة، الحين الكل يقدر يلعب اللعبة. فانت ك Souls fan العبها باسلوبك، لعب Souls الصجي، واللي مسوينها اللي مساعدين فيها. شوف انا لان هذا first run، first run لازم العبها صدق. Second run ان شاء الله ندش ثلاثة على boss عادي. هذا first run. انصدم، كل واحد داش يقول لي انه مخلص اللعبة ايش دعوه ايش دعوه ايش دعوه. اللعبة عزميه game of the year، ما اقول لك انها مو حلوة. انت خلصتها يعني، بس الحين قاعد second run. للحين ما خلصتها. ايوه كفو، انا احب كذي، انا حتى ب Dark Souls 3 لما وصلت حق ال last boss خلاص بخلص اللعبة، في ناس قالوا لي ان في boss ات للحين ما باريتها، خليت ال boss ورجعت اكمل اللعبة. ما ابي اخلص اللعبة بس على ابو اني اخلصها، لا ابي اذبح ال boss ات كلها. وهني الصراحة قاعد اباريهم مثل ما قلت لك، من غير سامون، من غير co-op، Dark Souls يعني صدق اللعبة Souls يعني صعبة وتحدي وقشعريره. عشان ال round الثاني اقدر اسحب على اللي ما له داعي. ايوه Dark Souls 3 عندي احلى لعبه من بين Dark Souls 3، شيء مو طبيعي. الحين لازم اركز بهالمكان الزفت هذا. ليش؟ اوه صدق؟ باب بايسب. اوكي. هم في نفس الشيء ها؟ الحين شلون اروح هذاك الباب؟ لا مو مبين. مو مبين انه في نزله. نزله حيل صغيرة. Ahead. Nice, nice والله. Bloodhound helm armor gauntlets greaves. يخاسي يخاسي. اوف يخسي خسي. اوب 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 اوب. set اثنين set بمكان واحد. خسي. نقدر الحين فوق خشب. صدق؟ لازم انط عليها يعني؟ هي توديك اخر شيء وقف بالنص. Okay بينت بينت بينت. كانت بتعطيني واحدة. والله كانت تذبحني. Behold, I did it. Took deepest joy. زين عازمية وين اقدر القى القلادة اللي تخليني اشيل وزن اكثر؟ مستغرب انا للحين ما لقيتها. دام هذه موجودة معناتها boss. ما اذكر اماكنهم صراحة. ما عندي اياها والله. جيسي، مع انه ما استخدمهم بس يلا. ما الغريب انه ما عندي اياها مثل ما قلت لك يا ازميو. الثروت. اوف، الظاهر هي موجودة بمكان انا ما صدته او ما وصلت له. يبي لي احوس بعد. يعني انت مطوفها او ما رحت المكان اللي هي موجودة فيها. اغلب الاشياء اللي عندي من كثر ما احوس. والله عاد انا احوس، بس يمكن المنطقة انا ما طبيتها اصلا. احوس يعني، تكفى. شوف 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 الايتمات. لا مو هذول، اقصد ال inventory. يعني شوف هذول ايش كثرهم، شوف ايش كثرهم. وينهم؟ هذول تشوفهم ايش كثرهم؟ Craft. Okay انا بس هم بعد برب حمام راجع، بس bathroom. Bathroom وهذول موجودين. يا أصدقائي. Thank you, thank you. اللي كنت بروح فيها. ولا الستاتشو موجود، معناته المكان مو بلاله. Welcome يا صديقي، welcome. Level كم يبيلي؟ 1000. صدق؟ خلينا نشوف شو راح يصير. Nice nice nice. اوه لاعبها مبلتع؟ شكلك مخلصها. كان وايد خايس وتعقيد يقول. مو معبي وايد لكن. صدق؟ هذا مو boss، عبالي boss انا. اياها مس كتير. Controller ايه. انا رجعت له وطقيت له المسكين ما طول طقتين. انا ما قلت قدم كذي. هلا عيدان. هلا عثمان، welcome back. هلا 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 هلا. عاد احسن controller، انا ما ادري وين غلطان تلعب mouse و keyboard. هو عادي يصير بس حالاته controller يعني. لا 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 تحاتي لا تحاتي، الامور تمام. لا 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 الشركة نفسها هي اللي قالت كذي، هي مصممة حق controller وحق console ومسوي لها port لل PC. شنو بالله؟ ما عندك شيء range تطق فيه؟ بلى، ما قاعد استخدم وايد range انا، لانه ما عند وزن يا صديقي، وزن. لحظة نشوف. شوف وزن، ما قاعد اوفر كثر ما اقدر. لا لا لا، انا strength و dexterity. بس قاعد ارفع ال endurance بشكل ما لقيتها، قاعد ادورها ما لقيتها. نفسك تقريبا. اي الحيوانات. ما له داعي يلعب ال endurance. شوف ال endurance انا عندي 37 لاني قاعد ارفع بس سلاحك المين ثقيل اساسا. حبيبي انا قاعد استخدم هذا، ما اقدر استخدم الباجي، تكفى. وزن حتى الدرع ما اقدر استخدم الباجي. وزن شيء مو طبيعي، يعني شلون ما ابي يكون بطيء لما اسوي rolling. هو لازم تروح مكان وتذبح 3 invader ات وبعدها يعطونك اياها. ما ادري وين هالمكان، عشان كذا عثمانو عنده اياه، لانه وايد يلعب invaders وهالسوالف. سويته quest mog انا. لا سويته ما اعطاني شيء، ما اتوقع. Welcome, dear customer. Yes, right this way. Right this way. Welcome, valued customer. Come, trade in our wandering emporium. Please, buy something. I'm hungry. I've been hungry so long. Please? هلو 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 هلو، welcome welcome اصدقائي، حياكم حياكم. نونس انس ايستيوجي، welcome. هذا وينه؟ حياكم اصدقائي، حييهم حيهم. آية بس. يلا زين آية. لا تخرب الاسم. Welcome welcome اصدقائي. آية سوجي، كيف حالك؟ والله تمام، الله يسلمك. الله يسلمك يا كثيرا كثيرا. وحياكم حياكم. و thank you على ال raid so much so much. هلا يما. هلا هلا هلا. شنو؟ ما ادري آية يوحي اني بنت لكني مثلك. مثلي حلو قصدك؟ الفرق اني نحيف. Welcome welcome. والله آية وايد قريب حق اسم الفتاة يعني. يلا welcome welcome. حبيبي والله عازميو، تسلم تسلم بعد كلبي والله. حلوة حلوة صراحة كاسي. عثمان هو موجود ولا AFK بعد؟ لا موجود موجود. هذا شنو عيدان؟ شنو هذا؟ هذا خل اشوفك. هذا طاقة، هذا شنو؟ لحظة وين؟ تحت. شوف الأدوية. انزين. هذا شنو اللي تحت؟ اللي طويل؟ اي. لا تقول لي ما تعرفه. يخلص هذا ولا شنو؟ ولا تستخدمه كل مرة؟ كل ما تروح عند هذا يطلع لك مرة واحدة. شنو أول مرة يطلع لي؟ كذاب. في يمك جريس؟ اي؟ روح عند جريس. كا. انزل تحت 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 mix mix. ايوه. اقرا. Okay. Mix؟ ايه؟ ما تدري عنه؟ لا. ايه لانك لاهي بال summons هذا. هذا وايد وايد مفيد، بس حدك تستخدمه مرة واحدة بعد كل جريس. زين ليش ما تعلمني عليه طول مدة؟ ايش دراني؟ عبالي تدري. والله ما ادري عنه. والله عبالي تدري، ما تشوفني انصدمت؟ قاعد اقول اوف شو ما تدري. لا بالعكس. رحتوا تشيليز؟ لا ما رحنا، عثمان هو مريض، تحمدوا له بالسلامة. بس خل يصير زين نروح ان شاء الله. لا الحين رجيم خلاص. يلا من يروح وياي؟ الحين رجيم ها؟ صرت مريض. دار مالي. كيف ماشي باللعبة؟ وين واصل؟ والله تمام. واصل ما ادري نص اللعبة يعتبر، والله ما ادري، بس موصل هني full madness. ذا يكبر نص الطاقة، شنو احط شيء ثاني؟ لسه انا احط هذا. في عندك ال bubble اللي كأنها bubble مالت هذا فقاعة. هذا boost resistance؟ لا فقاعة شكلها فقاعة. ما ادري، شوف الشاشة اللي عندي. ايه ثاني اخر واحدة تحت. هذه؟ okay جربها. خالصينها بسرعة من كثر ال farming والغش. 15 يباري 15 واحد يباري boss، اكيد بيخلصونها بيومين. وصلت. ايش رايك؟ ها؟ في القلعة. هذه اي واحدة؟ فوق الجبل. اي واحدة وصلت لها؟ ايه. وين اللي هني؟ هذه. انا هني، هي هني، انا هني. هذه القلعة، شلون انت واصل لها قبلي؟ هذه؟ اللي فوق ايه. مو هذاك كلاني وطلعت هني. كذاب! ايه هذا اللي كلاك وداك هناك؟ ايه كذاب. زين هذا من هني انت رحت الجهة هذه؟ هذه وين؟ هني هذه. هني شنو فيه؟ لحظة قاعد ادور هذا. اي هذا هني. هذا الثالثة ما صعدتها. هني ال boss اللي فوق، إيه رحت هني انا. والله اجرب اروح هني الف يسار. هذول اللي مخلصينها بسرعة ودي اشوفهم وهم يلعبونها، بس ودي اشوفهم شلون يلعبونها. اذا في ناس ما تدور كل شيء، بس تروح بسرعة على القصة تخلصها وال game plus يعيد كل شيء، عرفت؟ ايه الشاشة الصغيرة هذه عثمان. هذا اللي أول مرة استخدمه، المرة ذيك مرة واحدة استخدمه، عرفت؟ ركز على البوس. boss هذا تلعب معاه ولا او سحر احسن. انا ما قريت اللي فوق، كنت قاعد اقرا اللي تحت. Blunt weapon or magic. مشكلة ما عندي. بس هذا لحظة لحظة، ينفع وياه اتوقع كهرباء؟ والله ما ينفع وياه كهرباء. هذا البطة قاعد هني. ما يشتغل كهرباء على هذا؟ طب بلا زين. طب بس ليش ما اشتغل؟ هذا ال skin ماله صعب hard حيل. ما يبي له الظاهر heavy هذا. وياه الحين ما كله بعدين هذا. مو طاقة داخل عيدان ولا هذا اقوى من ال boss اللي داخل؟ اي داخل بالكيف. لا اللي بالكيف طقيته هذا اقوى. هذا armor ه غير شو اسمه عثمان؟ ها؟ ال armor ماله جسمه غير. okay. يعني صاير طابوق الماس. مو نفس هذاك اللي بالكهف. وهذا عنده سحر. افتر بعد. Full grown اسمه بعد. يعني لا لف على والله عنده. هذا كنا يبي له سيف ساموراي شيء كذي. والله.